تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. عباد الله، إن من مظاهر عظمة الإسلام أن فيه دلالة على فعل الخير وبذل المعروف وإيصال النفع للغير، وكلها خصال جامعة مانعة ينتظم تحتها ما لا يحصى من الأقوال والأفعال الحسنة، فيأتي كل واحد من الناس بما يستطيع منها ولا ينقطع عن العمل الصالح في دنياه وأخراه. ويحوز الموفق لبذل المعروف والخير أجورا عظيمة بأعمال يسيرة قليلة، مع ما يورث له في قلوب الناس من محبة ودعاء وثناء، وهو الأثر الذي يخلد له في دنياه ويبقى له بعد مماته. ومن الناس من هو مناع للخير ضان بكل بر، لا يبذل الخير ولا يوصل النفع، فمثله يحرم الخير الكثير ويحوز الإثم المبين، ويستدر بذلك المنع كراهية قلوب الناس، ويستنبت به حقدهم وبغضهم إياه، فتراه وحاله تشمئز منها الأنفس الطيبة، القلوب تبغضه والألسن تشتمه، تجتنب صحبته وتحذر مخالطته، ويرجى على حياته موته، لأن ضرره أكثر من نفعه، وشره يربو على